هل قام بها الاتحاد الافريقي التغييرات هذه؟ هذا السؤال يطرح نفسه. حسب رايي ثم تغييرات اهم من هكا باش تتغير كره القدم في افريقيا. معناتها حسب رايي ثم العديد من الاشياء في افريقيا اللي لازمها تتغير. التواريخ ولا المراحل نتاع البطولات حسب رايي شيء ثانوي، لكن نشوفوا اللي كون كرة القدم في افريقيا قاعدة، بالرغم بتطعيم اوروبا بالعديد من اللاعبين والعديد من المواهب والعديد من اللاعبين، اللي احنا الكرة الذهبية الأخيرة هذه كانوا ينجموا يكونوا فيها زوز لاعبين ينجموا يكونوا في ال top 3 معناتها، وهذا دليل اللي يكونوا الموهبة والمادة الأولية موجودة في إفريقيا. لكن للأسف اللي كونه على مستوى الدوريات نتاعنا، على مستوى المنتخبات، على المستوى في افريقيا ما احناش قاعدين نتطوروا. وهذا حسب رايي مسؤولية كبيرة للاتحاد الافريقي. ماهوش تغيير 4 سنين ولا 5 سنين باش يحسن الكره. هذا احنا قاعدين معناتها نتبعوا في الاتحاد الاوروبي، خصوصا كيفاش قاعد ينظم في البطولات نتاعو.